الحمد لله خلني يا اخواني وانا تستاهل هذا مين مرة نحكي صغير من عفوا سرمات بصراحة هذا مليون بحال كرتي حيزك ولا فلت ساكن لو عند مجمرة انا لو عندي ولا خسر وانا ترى اصلي ترى لما سوكي كوف ما كوف نغرك هذا زي اصلي تقعد كوف المجمرة كوف تعمى يا خاني كوف وانا نغرك كوف نازم مبلي ناز غوري ناز ندا غوري بيتش مالتي بيتش كده نقل فافا خلاني فافا مالتي نتسجل مسوي بزتات بتزلم وقت لا حول ولا قوة الا بالله اكيد سلام لخيركم تخاتلتي همين يخم دحنا دخم قال لكم سلامكم يزح انا دحنا يجزير مسكن مالتي تخاتلتي فيديوهاتنا لا تخاتلكم مصيكم تخون تمالي هم زل راخمو اصلي كاوب بخسي ندعي قدو جن حقو انا من يترداني مالتي على هليتنا عليه حساس المصت لانبي كاول بوديو قليل يترداني كاوب بخسي 100 شح دي 300 شح لدي ساري 300 شح مثل انت اللي تلاقي 300 شح ساري كاوب بخسي 300 شح ساري اخي امص لي منامن اللي نيرا ايترداني ግን قلدو جن حقو ايترداني زرزرو حديقي خيده فيديو لا يسرحنا مالت تخاتلتي كاو ግን تا فيديو ساغزا خيده متراهوا بوستيت واصني مالتي እና خزتي حسي مالتي لخيركم تخاتلتي اصلي هم لغير مسراهو نعلي حساب مص الا على هليت هيدي حسيبه حسب على ندي مص سيستم يشح منامن كاو خزتي غبري مسيلكم كم صي تصبي نيرو كي ترسعيو كم زمحمما واي قدسمكي حديقه يا خيده انا قلدو يلندي حديقه يا خيده نيره ግን በቃ ከትርሱዕ ምናምን ላለ ነይሩና خزتي حسيبه مسيلكم تخاتلتي اباله ኣለኹ ዝልልኻ ንቅርሽሲ ሒዘልኻ መጽ ኣብ ልዕሊኻ ክትጭክን እኻ ኣልኹሞ ዝልልኻ ንቅርሽሲ ሒዘዮ መጽ እኒኹ ኢላ ኣዝና ፌስታ እንደይ ይመስል ደርሽ ይመስል እንዳዋ ግን ካው ይሆ قرش عزمت انديو مالتيو قرشي غيرول انديا غنزن قرش بلع طرح كف بلين هريكم ده قرشي عزمت انديا غنزن قرش بلع لي انديو مالت سيمي شحلاك كاي كنص بوشتي جاكيتي غيرلو مالت ጨርቂ ካው خزي تاي حاسيه مسلكم زن قرش ازيا نسنسي بلن بلع لمو اصلي همصيلو معنتي كاو ناس متاي كوليا يهو هم زل الخمسي أو اللي خاكت كده خان قيمة 300 شح حدا مليون ده حدا مليون يندوم كله حدا مليون قرشي أو اللي خاكت كده خان قي كاو بوي سرقة أنت إلى غني أخو كله يوم مالتيو كاو أنت يا كبلا بتعمل أنت هم دل مالتيو كاتاي هم دل متجرشة برانكي كله خوني جن متجرشة برانكي كله يجن مجمرة بتعمل بزح نجار كنا جريه مالتيو እስከ መጨረሻ ተከታተሉ ናአስል ሪአክሽን ታይም ልኮን በሓደን ሪኦ ማለት ይልፈርኩም ተከታተልቲ ከም ትፎትዮ በዓል ሙሉእ ተስፋዬ ማለት እዩ አው ለሃለኩም ለለ ሓድሽ ለኹም ሰብስክራይብ ነባራት ለኹም ለለ ቪዲዮና ላይክ ንጋር ጀምሩ ካውል ለለኩም ሓሳብ አስተያየት ልኾነ ይኹን አስተያየት ለለ አው ኮሜንት ጽሐፉና ክንምልሰልኩም ኢና ማለት እዩ ሕዚ አዚያ ኮይና ናአስል ንጽበይ ንሽተ ዘጃገራ ማለት እዩ قرشي بس اللي قلنا ما زين قرشي بتن كبلن اعري مالتي نز جاكيت مشفنه كجاره نجي اجيره خلاص يحسو هو نيره انا هنج عند فرانك سرح يحسو هو نيره قل بعد يمتيو زي حساب قرشن صليك ابوغي من لالسي درزرو لعي قالدو ديكم ነገር እኮ ፈለጥ ኮይ ግን አነ ግን አላህለኹ ተጥቀመላ ደሊዛ አጋጣሚ እና ዊ ተንርሽ ግን ይሰናን ግዴን መስልዶ ካሜራ መስልዶ የተሸፈነ ግዴ አረብ ነኔ ጽም ዋው ከዚህ መስልዩ را مثل هذا ندير لا تسمح مالتي ندير لا تسمح كون شي نصبي اصلي متي زمايكي يتريودا مايكني اسنزي هم دي ترغرا نخرهم تخاتلتي اصلي متي ني مالتي بتنيو
هاي مخا هلو يملخ مني خا لنا أنا عدرها لحاني ندرها دقاق يلا جنة سمع الفلولي أنا عدر خايد بهال أنا مم لنا هندرها كمان يا أخي هنا كمان حديركم وعيلك زير مسكين هذا زيديو سربرايز يو أتحدث بس هذيك يا أخي من زخنة مويلك أي سرعتي دوري أبونا دوري أتلك أتحدث أتحدث منك يا ابن تجزء لي دسخاكا جزال فوا همي من يا خيدي لنا الحين ما نشرت قدام أحد كده وات ريدي بزعو كي أنتني لاسي أنا سربرايز لي إنه زنا خالخون مريم بلي ليه تتصبها يو هي منكني وينها تفحشون أنا حكي نحكي ليه نحكي تتصبها سربرايز نيك وأنت مسألة خاكو أي مثلي حساسي أنا قدام يخرج خير هذا اللي مسألة خاكو وانا سلي سكي تايت سربرايز ها أنا حمو كاينا نرى مجمرة هي انت اخوي خطرين انت يا اخوي هنقلني أوز من در نعم كسب الفرق طيب نعرف سربرايز نحكي أنا رينا أنا حش كذا كايها بلا بيجي خري يا ريا بس ما ام بس خلاص مرت أنا بس خايف يا أو نوقع مجمرة انا بدنا بالرايو أريق بلا بيجي خري لا كي خرك أي نعم أوز من در ولا تقولي جلسي مثلا أي حد مني أوز من در هنقلني نوقع مجمرة أكد نوصل مجمرة قد من كان أكد نوصل نزل صرح لي أرارين كون كده تساقي بيدي عارف ده موتري أكد نوصل مجمرة أكدنا أي كده تساقي بيدي كذا أي لا كي هذا لا ياسن سرقة خالي لا يا أخي كأورا لا أنت لا خالي خالي لا مالتي الحمد لله خالي يا أخواني وانا تستاهل حدا مين مرة نحكي هو وانا يمثل فرو بي حسب هاي سلسلة تشعد عند الزوينة اسكت واحدة خلص عزت لا أصلي كم راسي أتعزن عند واحد هاي صوني هذا الصوت طلع روعة ويتلتقيني قال لي لمسكي كوف ما كوف نقدرك حد يجي كوف أصلي تجاجني كوف المجمرة كوف تعمى يا خان نقدرك كوف وانا نقدرك كوف نازم أقولي ناز قوري ناز عند قوري مجمرة كرمة هم مجمرة اسكم وداتا مالتي سمعني سيلخا سمع الناس اللي تندني ساكير إنا مفيد لا مالتي أنا من أسمي بستأكد تقولي ولا أنا خاوفة أنا خاوفة خمسة خايف حد فتح لخا قزمني كوف حد قزنا ما حد يخيص الوقت من قزنا البلامة ماشي ماشي هذه لك الموسيقى كم مجمرة اسكم وداتا مالتي هيك نقبر لنا أكنو نازم أقولي اليوم ولا زختم أو تايب هالمال اليوم ولا يوم سرعان صايك من الحيوان عفوا سرمات صار حد مليون بهال كرش حزك ولا فلت ساكن لو ما عندي مجمرة أنا لو عندي فلي أخسر بوانا أصلي ترجع فلي أخسر سخوات موسيقى اسمع من نقول كم جمرة على الخارج نعنا يكون كلام من يخدني يرجع كلام ماشي رجع هذه أنا في زيها يصير وين جاكيت وين عرتي من عملي إلي صحيح صحيح بني ترد كفل كريكا كفل أصلي إذا نجني كفل ترجع ماشي بس هم يحدروا صح حد شيخ خفنا مجمرة أكنو ساعة مغر بس أكنو كم مجمرة أنت أنا كيف أحنا يوم حرج جماري نارين حرج سكر أصلي كريه شريه بكش هذا أكنو إيش أيت هذا مجمرة تعلم تعلم حسب أستحسب خان قرن حزب ما مجمر حساي مالتي قدامي مالتي ايوه اذا خاص قرني بيتش مالتي بيتش كده انا كده فاف خلاني فاف مالتي نتسجل مسوي بزتات بتزلم وقت لهونا يلوتاتنا لي اكيد وسامي لي هو دي بعصبوا ما هم يقروا صبوا شجر جلس كله نزل ساعات بقى ولعنا وبتاتنا عبيتنا ما تنعم بقى زخالنا ما تنعم عندي زرا لهونا هو خلي سرح استعلان شرح أنا سرح سرح ما قدم سرح مالتي حزق وإحنا أسترس وجين قصر النور ما تريلاكس نقبل لنا عرف لنا كسلان لنا ما تي عدي شاخن كينا قدام ما كلمي جنا مقالة مالتي حرس لسه ما عند صخور ما تفتحينا فاحنا ما فتح ما تي بقى زين أتو هوتيل لنا زين والعم قيل زين جورا نجر يلن ما تفتحينا سلسة ما عند صخور المقالة هتريح كأبد حريو مالتي الحر مقالة نازم ما بدي يوصلوا أنس في يوصلوا نازم ما قال بقى أنا ما أخلنا مقولي
ماشي يا ما خلنا ماشي يا ما خلنا إذا يا أنا يا خلنا كنا ماشي أنت فينا هم استجرنا ما كنت أراطر يوم تللو بصراحة تخدري إحنا زمتي خلنا خيرنا ساعة هوتيل كوخت إحنا زقباني راح أي ستار هوتيل سكستار زلوا قصيدة سربرايز جرى كيلو ما كم زبطها تري لخت بطها زس نهان بطها ناقل بطها كوي مش تراطر يوم شو خسي لهم زي كسي الأرض اللي سمعتهم قطار هم زيبل سرقهم كأم هذا خزي قد كينا بخنون أنتي هاي فينا نوعل ندي أرشينا نتفد ندي أرشينا سرح نجمر عين سرحنا نجمر لما خرخسي حسن خنقرن قلنا تعبوا خوينا خمس تنزارك بسرعة عن حجز حواس قاصر أو تعبوا خينا ما تقولي لا أوزدنا تشكرني وقتي خد نقرن حتى نهار عندها ستنا قلت بقول نقدر أنا شيء لا ده العام ستنا دستنا لا أنا طعيت لنا قبل ما تكلنا قال خوش عن الزرار بتاع أي أصلي أحس أنا ما نجمر أخذ أنت متشح ناخذ ننج ما يخلي الشيء أخلنا دي قلنا متشح ميتشو 150 قلت زنقول 150 ما تخون حلا ودي لك سخي تبلي شو مو أنت 250 شو مو 250 شو قريب كأو دحري ما شو مو 250 هاي 5 قلت خمسة صبوا من قلم توزل لكم منها 5 ما يأكلون نندي ساعتنا نهب بقى أنا زوج رخنا يا كاتب بقى حزن الناس يقول هم ما تودنا خا وين أيود أنا 5 حمار تصبوا من قلت شجرة كاسيد كأنا فينا نقبل مسيل كان يحسب 100 شيء أخذنا هنا الناس خا كان بدنا قلما كي ودنا نسرح عندنا تورش صراحة ما كنا خفتنا نعلنا كاو مالتي 100 شيء لأن الآخر كاو 5 شيء ولا نزوم تتقدموا ولا تكعسر تشح من نجرنا نهو كاو هندي قرينا له حافظ لقينا أي أصلي سمعنا من الجمرة تناتي حسابك نقدر حافي ودان زي مسخايك حد كاو أنا خلاص ده بايزوي جزنا حدري كاو تنقب مسجد شو أنت أديسان خيدنا أديسان خيدنا ما تي أديسان ثلاثة معت أديسان أم قد ثلاثة معت مقدم تزنا قعنا ما تي أديسان خيد ما أديسان خيدنا سينا زجررين أو حقلن جز نجز أو حمد أو يعني نبرون نجز أو حمد جز نجز أو حمد جز ما تي بحال النبر بحال نقول ما زي فتحنا كاو بيزنس نجمر له ما يسرح تعين بيزنس نجمر حسب استنقرن إذا أنا مالتي كده شيء مسك حتى لما تحس لك أصغر من استوديو قال خلون كده استوديو تدي كده استوديو هو استوديو على استوديو مالت تدي كده زي كده أصغر من كذا ديكور زلوا شيء قلالي من كذا مالت استوديو مالت استوديو زلوا واحد كاو ومبرات صوفا قال مقرط مايك قال تحت كده تحت مالت يستات يجوز له مالت ستة مساكون كي لك نسرح أخونا تجهز نسوي أنا قلت هذه حسوي أسلوي فينا نخدمه كيف أنا واحد من حنا نخدمه مالتي أو ريستورانت اللي نخفتنا علنا أي ريستورانت قالت خوين ما سكر خنا يفهم ديك اللي أبو خون دلال يدال يخرج خنا خلي نحدا السيدة قال نحدا خوينا قال ما تي أبو خرج خنا خوين بحنا قريلا باجي أصلي تقولي لي يا قد نوع مجمرة أنا مصر خوز بوتها زما عزم خدوا أنا خد أيام قبل روزان أنا رينا كنت كده نعنا هوتير كوينا خرينا هوتير كوينا خرينا نعنا أنت بوتها زما بوتها دبارين دبر مجمر يا كريش واي جنزة تفي خان نركع هتا خان حزسك هتا خان دقيقة تاني بسمع واو اوه واي قرشي هاي زي تأسرية زي تأسرية منتي سكون تاكس مرسيو تحتني تمار خلي ها تاي تماري دباري تعانس دبرنا خلا قعدوا سر مصريت خوس وانا تصرخ أنا بناي سمعت ما يتقلد بسرعة أنا عفينا جلس صفاف عكي بسرعة بقدم يا خلنا ما دبرت نايس سمعت جلس تأخذ
አይደለክ እንዴ ስሩ ፍንፍን ተረጋጋ ፍራንክ ያውጥኒ ካሜራ بابا خالد عينت فرانك سايت قرني خلينا نجي اخنا قالك انا لا تاكسي لا تاكسي ايه خيد ولا يطفى مسلي بسرعة خو كو حفاية بسرعة نفسك يا بسرعة نفسك يا بنتي الخيانة تاكسي هذا منين تقول نسيلك نفسك يا لك الخزين بسرعة نحطهم دباري تعال كل كاميرا نار غايدها أفني أي ما بنا يسمع سوي تقلدي انا تعي فرانك قاري لك الله قم دع عن تزرام زارك خليني خادي راسني يا اخي زرا اخذ زارك صرت تعال كل اختار انا الحق لا من خليه مثلا نسمع صوت متاكل ما تعرف فريت مسليت انا يتنادنا تقول لي مثلا ما تعين على تيك توك سرحنا رخز لنا تاخ سمعتي يقول جت فرانك من جميرو اصلي ترى عمو مجمره ماني فرانك جميرو اسخف يا قادر كانت جمره مين الخلوا وايغا امين خندي ت خمدي حقنا حجره خمنك دوري انا قبل مجمراتي لخن قلدي يقلد لهم كان يستردي كاي مسلمين يرشدا هاي بخمس خميله قلد وامي غير خمس عم نمس جمر بزلم غزي حدا مليون تخوينا متنت لنا لخن تاري ان لخن لو واجه قطعني رسول تنادنا خانا سيك مثل فرانك تسرح سيك بنايش سمعت معي اي تقلد بون تباري انا مش خمد عيت فرانك زبهر مع كل نايش انت محمد حافظ دليت حسب ميت زعل غدانا انا صحامس اني كنا هذا صرت بالله هذا عكي ميت شحن خدانا ميت شحن زناقة حمزة شحن زناقة يا عزلي هاي معري هذا منين اسمع لا تاكسي عراري ما يمتي هذا منين تسمع هذا تاكسي خلاص تيجي خلينا اشكال مين شنو هذا مين شنو زناقة وصل كي خايز مين تجعس يا أميري هاي فرانك كاميرا كمان متأخذ بسرعة عندي في جيريولا أنت سمعنا ده بايزوي مالتي هو نجار تبيل كله كذا زين مالتي ناي كعك عايزة تزاركو مالتي كعك عايزة تزاركو مالتي زرا ويكوتنا ويدما نجبا والله نبرة لا تكسي أيوة زغل له خمسة حد من الحلامي زغل له خمسة تزاريوس لما ما الحسيس كا بس كا تنتخوني أنا قلت ولا جد حاسة ساعة لا من خلص أي مثلا يير بسرعة لو خلنا نقدم وخلنا نستردي ودي إيش فلي اللي تروح حكا أجسانه يا سنواي أجسانه خدينا ريستوران على جيله مين تسمع من حق قل له واي خد عن جدا همي قرقا حسي غيو سمعنا دوا همي قرقا مين خني قالي شتزخون زي فلت شتزخون شو اوكي خوني حديث خجنس كم عينة كاو غير اللي خطر شيء خون انا قال لي خنسي بسرغ الخنس حد مين بزلم انا كنت قرب دي لني خس حدا مليون زبها كشري اخذت فلت حدا مليون تمثل الى حسابي ما تقرب مني ما هذا انا لذي بس حدا مليون خند جيره خند له زي فلت تامر كوي حزي وجه كده جيره له ما هذا انا كنت امر كوي كم زي تفتش حدا مليون كلكس بزنارنا كدات متزلك زلخص بقى حكا تغيرات كمقت لان توقع عينك ولا لك حكا تمالي حكي يقول نجر بوكي نحق خرج تمالي فرانك نسيني انا حتى غراو تتغوري دامو ما حكا تمالي
لقيتكم ماشي قبل كتصفعك سكيت قبل سكيت باي تشوفي كم زعينا تزارك بايزوي ايتكسكين زي كان معك فول فول تكوس كفت انا برانك زغور كوس كحزس تعانت فول لك يلكم كسي كل جزء انت نالكم عتي تمام فرانك زرعه ولا ما عندي تسرح فرانك يبالو ما عندي تمام تمام اتحسس تمام صراحه صراحه تمام كان غير هو تخلصنا كفلو سيدي زار انت زارو انا غير داي بايزوي مالتي حزت هدي مسك حدا 3 سنه كندي اينو عندي شهر هذا ما تري كونن شهر شين هذا ما دريتن شروط مالتي بقى ما حدا مليون هاي له مات حدا انا دي انا تاكسي غانا مالتي بيت جاكيت اذا لا له جاكيت بعفينا مالتي حدا مليون كاو بختم تشيخ ندو تفكر مالتنا حق حدا مليون كتم تشيخ مات وي دمو تا فيديو زي مالتي حدا مليون فيو مسترخوت مالتي تجنزب او زلن عاي ادي كده جات حساب انا ليش اسمع معي نعكي اغني من غير تسمعوا بايزو زياد طعم مالتي كاب هيوتاس حنت قرش حسد طعم حسد بهالسبب حسد سلا زخونه حسد سلا زخونه زي سحال كا كل غزي تذا فيديو زي 1 مليون فيو ندخل اتاو بمولن لا بلاك قال على بقى بروميس اتاني مالتي فاميلي نعايد حزر زراي نعايس ايحفرنا تبدي كده حدا مليون يكون ماتي حدا بيلين كراي يخلي بتغرينيا عنقا تسرحو نغرات مات حدا بيلين كراي يخلي عزقر كنا خنا لبي وحق يخني اخي كراي كابو دحري جن ገንዘብ ስማትሮ ድሮ ታይታ ሃይለ ተዛረኩም ፎቶ ወይም ግን ተጓራት ጎሪር ሃት ጎሪር ማለት ነው ያ እንትን ያ ቃል ነገር ያን ተተተቲ አንት ሰምዑ ለኩም ማስልክ ጣዕሚ እንዲሐረኒዮ ስሚዕት እንዲ ነኸይኒዮ ዛ ቪዲዮ ዚ انا حق 1 مليون فيو እንዲሐራት ያ ማለት ነው አታው ብሎ ናሲ طرحت وانا عرفتم قال شيرنا تجاوركم حد من اتوان بي انا حزب يوم مجمره بتسمع كان قرر مش تقلد تسمع من بدي حزك انا لسه خصتي انت انت زب روح لي نرين باول لهم ناخذ يا تاو هذه مو سرعتي انكم بروموساتي خلخ دحر حدو معرفه سبسكرايب دور له ولا خلك سمعت 1 مليون في خسرنا تديك 1 مليون كسرنا هذا ده حاس كود تسمع ما انا اغني وصل ساعه انا نغيركم يجير لا لو بعده طيب حاجبت من خنزك حزين دي حرفين حسبوني روح جاكيت كوين حزتها خم خلف خطبايل ምንም ነገር የለም ባይዘይ 1 ሚሊዮን ሪያክት ፈልጥ 1 ሚሊዮን ፊስከት ፈልጥ ማለት 1 ሚሊዮን ጸገም ነክስ ድምቲ ሽጋራ ባይዘይ ማለት ነገር انا حكيتنا لي ራስ ልበቃ ተረጋ ኖርማሊ ልበይ ቃቃ ብልክ ያኸ ብዙ حزار انا اندحر انا سلح فقط تفرغ ማለት ይሆን انا محز لسلس انا زاروينا بايزي زي ودينا 1 مليون فيو ذاتيا حبوا صابو 1 مليون فهم ነገር فرانك كاميرا يخيو ايش حسابه بايزوي مالتي يافت انا فرانك زغورو ماتاوي بدم حسابكم لو معتي ناتكي معتي نه 1 مليون كامل همي با فرانك مغوار فاناسي همي تعينت سمعت نيو تصبي 5 انت عينت سمعت نيو ليش بايزوي زخسر سو كم كم زل خمي كم سمعوا مالتي طعمي انت انا خا ايزا فاميلي زيا مالتي 1 مليون فيو مساتوت ها سيله مالتي زسرحو برانك زغوره نغرات مالتي ريكلي ناخي قمت دريم زحسو زنورك مالتي سريحه زرو صح علي صحاب بالكن عاي تزبلك اغور ويم زما رغصنيا اخغور ويم نا بخالي مدنقصنا فرانك وينا بحدا بايزويت قنجو قنجو فرانك يلا ماشناتي انا صح زلو فرانك لما انت سعرها يونه باجي من هذا قاسي من هذا عندي بل هيك زكا اذا حد ينحزه عينك كده ويا سنايول انا لا سانساتين حد لو مع الفيديو هندراهم نتنير مالتيو هم فوتوكم مو تسفا يجبر اصلهم تلراهم مو تنادني مالتيو يا انا انت تناغركو ولا لا 1 مليون فيو ذا فيديو دي عند حرتر يا خوينا اتاوي بمولو ناصلي هون لو مالتيو 1 مليون فيو اتيو مو فوق عليك خبر اي خبري فري ويكون مالتيو እና حدش لهمكم سبسكرايب نبارك لكم لا فيديو لايك هم تجبروا يامن يال لكم حساب كن يكون استيت او كومنت صحافلنا قصالي بلايه وين بنا اصلي فرانك اسكان غانا تشاو